قال لك صابرينال صاحبي. قالوا صابرينال. ودروك يا خوتي رانا في بلاصة بزاف شابه، رانا لداخل في الميناء مع الحوات تاعنا. وشوفوا يا خوتي وين ما ندخلوا. عمران اخويا؟ يحيى. يحيى من وين؟ من الزغران. يحيى من مزغران. احكي لنا على البحر يا اخي، انت صياد ولا؟ صياد. صياد، الله يبارك. احكي لنا على البحر. البحر دوك هذه حاجة تاع ربي سبحانه، حاجة شابه بزاف. كي تخرجوا هكا شيء المخاطر، شيء الحاجة اللي شابه، شيء اللي كاين بزاف مخاطر، كاين صعيبة. يا ماشي كرا الصيد، كرا ديال الصيد. هذا شنو هذا؟ شوية هذا شاليتي. شاليتي صور لنا منه شاليتي صاحبي. شاليتي. وشكون اللي راهي ضيفه اليوم؟ هذه toujours معكم. لايكا toujours. ايه top toujours هنايا. تخرج معكم في خطره تخرجوها، خطره تخرج معكم البحر ولا ما تروحش؟ لا طيح تخاف طيح. قاعدة لهنا، قاعدة تعس هنا. راني شفت انا واحد الاشارة، شفت قطوطه راهم هنا نشوفوهم على باليش واش تخامون. يخرجوا هذو فاني هنا ولا قاعدين هنا فاني. شوفوا يا خوتي المعيشة هنا شحال شابه. بعد قال الضجيج، كاين اللي ضجيج تاع les moteurs بصح معليش حاجة شابه. مستغانم باش معروفة. مستغانم معروفة بشعبها والتقاليد تاعها. par exemple لا les plages البحر و كي راهي دايرة في الموموري مليحة شوية par rapport اللي كانت. تزيد تسقمت شوية، تسقمت مليحة وشي مليحة، عطيك تقول انت مليحة الناس اللي يجوا عندنا ويزوروها وكاع. مليحة السياحة، مليحة السياحة ثاني مليحة. الله يحفظك خويا، بارك الله فيكم. toujours خوتي رانا في الميناء. خوتي راه تهز هنا، راه كلشي. هيا اسلم، هات الله خيرك، الله خيرك. كان رايح وخرج ما تشدنيش. شوفوا خوتي ننزل منا نخرجوا لين نتلاقاو من هنا. صاي.